بسم الله الرحمن الرحيم. مناشدة إلى دولة رئيس الوزراء السيد محمد الشياع السوداني، نطالبكم بتعديل سلم الرواتب وإدراجه ضمن موازنة 2023. يا رئيس الوزراء، يعني عدالة ماكو، وزارات تاخذ رواتب عالية، وزارات تاخذ رواتب ضعيفة. أنا اللي أحكي وياك عامل موظف على وزارة الإعمار والإسكان، عملي أنزل بالمنهول، أتعامل مع الغازات السامة وأمراض، وراتبي ما يتعدى 500 ألف دينار. زين، هاي هسه كنت نازل بهاي المنهولة هاي. وذن البلوكات والتارات. وهذا الاوساخ اللي طلعتها، وهذا حالنا وهذا وضعنا. هاي كل احنا هاي موظفين مركز مجاري النعماني. عمي، ايش قد عندك خدمه؟ السلام عليكم. انا 18 سنه. رحم الله، ايش قد راتبك؟ راتبي 520. انت اخوي، ايش قد خدمتك؟ 15. ايش قد راتبك؟ 400. رحم الله والديك. انت اخوي، ايش قد خدمتك؟ انا 18 سنه وراتبي 400 ل 25. يا سيادة رئيس الوزراء، نطالبك باسم الإنسانية العدالة بسلم الرواتب وإقراره، ورحم الله والديك وجزاك الله خير الجزاء.